الوضع عامل بسم الله ما شاء الله. 10 قد ايه يا باشا؟ اربع شهور دي. اربع شهور عامل البلاسنت بتاع البتاع بتاع البلاسنت قد ايه؟ هو كده هتلاقيه ساقط تحت. مش كل اللي باين على فكره البشيم، هو مش باين اي حاجه خالص. ممكن تلاقيه الناحيه الثانيه. هو اتحرك. اتحرك اهو. الجنب هو بعيد اصلا. ايوه هتلاقيه على الجنب الثاني عشان بطنها واسعه. اهو بيتحرك اهو. ايوه البشيم. ماشي. هناخد رقمها بقى. انت اللي بتذبح بقى ولا حد اللي بيذبح؟ لا في جزار. ساكت بقى ساكت بتعرف تذبح. ها؟